وصفة الجدات حتى نقضي على السعال ونخفف الكحة والوجع اللي موجود بالبلعوم. شو رأيكم نتعرف على وصفة الجدات؟ Let's go! يسعد أوقاتكم أحبتي، بتمنى تكونوا بصحة وخير وسلامة. اللي عم بيتابعني أول مرة معكم لبنى رحي، حاصلة على درجة الدكتوراه بالكيمياء التحليلية، خبيرة التغذية العلاجي، بيولوجيا الشيخوخة وجمال السيدة. لكن اليوم موضوع مختلف تماما، وصفة تقليدية قديمة ستي وأمي كانوا يعملوها حتى يخففوا ألم البلعوم من الكحة لما بيكون في عنا التهاب بالعوم. أنا نتيجة تغيير الطقس قامت صارت معي القصة وصار عندي التهاب بالعوم. في عنا علاجات حتى نرفع مناعة الجسم ونخفف الالتهابات، لكن الألم اللي موجود هون بده شيء داخلي. الحل كتير سهل، هيدي من عند ستي الختيارة، الله يرحمهم ويرحم أحبابكم. رح ناخد خيارة، هيدي خيارة رح افتحها بالناقورة، انقرا بالنص، وراح احط فيها ملعقة سكر ابيض، سكر اسمر، المهم انه ملعقة سكر. اذا كان موجود عندكم العسل روعة جدا، اذا كان غير متوفر بسيطة. بنحطه نحن للسكر هون وبنتركها تقريبا ساعة. بعد ساعة السكر رح يدوب، بيكون أخذ العصارة اللي موجودة بالخيار. هي مواد عضوية فيها الكثير من الفيتامينات والكثير من المواد العضوية اللي رح تخفف من التهاب الحلق. السكر هي مادة سكرية رح تعطي كتير طراوة للبلعوم، رح تخف القساوة بالسعلة والألم أثناء البلع. بناخد نحن تقريبا نصف ملعقة من هذا السائل كل ساعتين 3، وما رح نحس بوجع البلعوم. الوصفة كتير سهلة، بس خبرتكم ما أنا بالتغذية العلاجية، وصفة الجدات. شو رأيكم بهيك وصفات؟ يا ريت تخبرونا بالتعليقات. وإذا كان عندكم قصص أخدينا من ستاتكم ومن أمهاتكم، أكيد يعني الله يعطيهم الصحة والله يرحم اللي توفوا، يا ريت تخبرونا فيها، لأنه في كتير قصص كانت تمارسها الأمهات والجدات هي جيدة لصحتنا وصحة أولادنا. بتمنى تعجبكم، وما تنسوني من كومنت حلو ولايك وشير. نلتقي بالفيديو القادم.